Bonjour mes chers élèves. Dans cette vidéo, on va voir la partie 2 le cours les racines carrées. الناس اللي مازال ما شافوش لا بروميير بارتي راه مهمه بزاف، فيها الاساسيات وفيها كل ما يخص الجذر المربع للناس اللي اول مره كيقراو الجذر المربع. دونك خصك تشوف الفيديو الاول، هبط لا ديسكريبسيون شوفو، عاد شوف الجزء الثاني ديال الدرس. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا جوج ديال المحاور. المحور الاول ليكواسيون المعادله، غنشوفوا الحلول ديال هذه المعادله اللي كتكتب على هذا الشكل اكس او كاري ايت ايغال ا، اكس اس 2 تساوي ا. شنو هما الحلول ديالها؟ غنشوفوا بزاف ديال الحالات، ومن بعد غنشوفوا الجزء الثاني ديال الفيديو روند راسيونيل لو دينوميناتور، فاش كيكون عندي الجذر في المقام كيفاش كنتخلص منه. بون، الى عندي هذه المعادله هذه اكس أس 2 تساوي أ، وبغيت نحل هذه المعادلة هذه. نعطيو تذكير المعادلة. معادلة بحال كيكون عندي كفتين، ديما كتكون عندي تساوي، هو هذاك الإبرة ديال الميزان، وعندي كفتين. دونك بحال عندي ميزان متساوي الكفتين ديالو، مثلا عندي إكس زائد 3 تساوي 4. كيقول لك حل هذه المعادله هذه. كنا شفنا في السنه الماضيه كنا كنديروا تساوي تحت تساوي، وقلنا اودي هذا الطرف هذا اللي عندنا هنايا كيكون فيه لي اكس، والطرف هذا كنديروا فيه المعالم، يعني العدد اللي معلوم. دونك شنو كندير؟ كنحول هذا زائد 3 للطرف الثاني تمشي عند العدد 4. غير هو ملي كتمشي للطرف الثاني كتولي ناقص، وكنا قلنا اكس كتساوي هذا اللي عندنا هنايا، وغيجي عنده زائد 3 غتولي مثلا ناقص 3. وغنقولوا الحل ديال المعادله 4 ناقص 3 هو 1. وكيفاش كنعرف بان هذا الحل هذا واش صحيح ولا لا؟ كنت كنشد هذا الواحد هذا وكنعوضو هنايا في المعادله، وكنشوف واش هذه الكفه قدها قد هذه الكفه هذه. دونك واحد الا درتو بلاصه اكس غتعطيني 1 زائد 3 هي 4، 4 كتساوي 4. دونك هذا الحل اللي لقيتو راه صحيح. كنا كنقولوا المعادله تقبل الحل اللي هو 1، او لا ليكواسيون ادمي اون سوليسيون اللي هي 1. دابا الا كان عندي واحد المعادله مكتوبه على هذا الشكل هذا اكس او كاري تيغال ا، وقلت لك حل هذه المعادله هذه باش نشوفوا هذه الحاله الاولى منين جاو دوك الحلول. غتبع معايا مزيان. دونك هذا العدد هذا الا بغيتو نجيبو هنايا عند اكس او كاري، لاحظ مع اكس او كاري راه في بلاصتها، وغتجي عندها ا كانت موجبه غتولي دابا سالبه. لاحظ معايا ملي كيكون ا اكبر من صفر، يعني كان عندنا 9 ولا 17 ولا 11 ولا 25، دونك ملي غيجي للطرف الاخر غتولي ناقص 11 ولا ناقص 10 اكسيتيرا. دونك هنا ما يبقى والو، يبقى صفر. هذه نقدروا نكتبوها على شكل متطابقه هامه اللي قريتو الاخيره، ا زائد ب عامل لي ا ناقص ب اللي كتساوي ا اس 2 موان ب اس 2. ديجا عندنا ا اس 2 هي هذه، هاد ب اس 2 اللي هو ا. ديجا حنا قرينا بان جذر ا او كاري كتساوي ا. دونك حنا عندنا ا، بغينا هاد ا نحولوها لشي عدد اس 2. دونك هذاك العدد كنديروا له الجذر نديروا اس 2، حيت الاس كيمشي مع الجذر. بون، هنايا نقدروا نقولوا اكس اس 2 كتساوي جذر ا كل اس 2. يعني هاد ا الا دخلتي عليها جذر ودرتي اس راه بحال ما درتي والو، حيت قلنا الاس والجذر راه كيمشيو مع بعضياتهم ولا كيجيو مع بعضياتهم. تساوي صفر. دونك هاي ولات عندنا ا اس 2 ناقص ب اس 2. شنو كتساوي ا زائد ب، يعني اكس زائد جذر ا عامل لي اكس ناقص جذر ا. لاحظوا معايا هنا عندنا بلوس، هنا عندنا الموان، ايتيغال زيرو. وهاد المعادله هذه قريتوها العام اللي فات في الثامنه، كتقبل جوج ديال الحلول. كنا قلنا عاد يعني واحد الحد مضروب في واحد الحد كيساوي صفر، كنقولوا بان هذا الحد هذا يساوي صفر، او هذا الحد هذا كيساوي صفر. ومشينا وحلينا هذه، نقولوا اكس زائد جذر ا هي اللي غتكون كتساوي صفر، او اكس موان راسين كاري دو ا ايت ايغال زيرو. غنحل هذه بوحده ونحل هذه بوحده. باش نحل هذه، هذا عدد معلوم زائد غيمشي ليه غيولي ناقص، دونك ناقص جذر ا. الحل الاول اكس كيساوي ناقص جذر ا، و اكس دونك ناقص جذر ا اللي غتمشي ليها تولي جذر ا. دونك شنو هما الحلول ديال هذه المعادله هذه؟ كاينين جوج، موان راسين كاري دو ا اي راسين كاري دو ا. وهي الحاله الاولى قالوا لنا فاش كيكون عندنا هذا ا هذا اكبر من الصفر، قلنا مثلا 1 4 17 33. المعادله في هذه الحاله كتقبل دو سوليوشن، جوج ديال الحلول افيك اس جذر ا وناقص جذر ا. كنقولوا بان المعادله تقبل حلين. مزيان، ناخذ واحد المثال هنايا بالاعداد باش تفهموا كيفاش كيعطيونا في التمارين. مثلا الا قال لي حل هذه المعادله هذه، résoudre
cette équation, par exemple, x au carré est égal, moins 16 est égal 0. قال لي حل هذه المعادلة هذه مزيان، غنرد نورمالمون هاد ناقص 16 غنردها للطرف الآخر، دونك كتولي عندنا x أس 2 ناقص 16 ملي غتمشي ليها تولي زائد 16 يعني 16. دونك هذه راه هي هاد المعادلة اللي كنقراو، كنلاحظوا بأن أ كيفاش داير كبر من الصفر، يعني شحال يكون عندنا ديال الحلول؟ جوج ديال الحلول، جذر أ ناقص جذر أ. أنت بلا ما دير هذوك لي زيتاب اللي درت دابا باش نبين لك منين جات جذر أ وناقص جذر أ تجي مباشرة، ولكن هنا إلا درنا عاوتاني واحد الطريقة أخرى غنجي غنقول إكس أس 2 كتساوي 16. شنو هو هذا العدد هذا اللي أس 2 كيعطينا 16؟ غتجاوبني أنت غتقول لي كاين 4. حيت 4 أس 2 كتعطينا 16، وغنقول لك عاوتاني راه كاين حتى واحد اخر كيعطينا 16. شكون هو؟ هذا العدد هذا حتى هو اللي كيعطينا 16، راه حتى المقابل ديال 4 اللي هو ناقص 4، حيت ناقص 4 أس 2 راه هي ناقص 4 في ناقص 4 والسالب في السالب كيعطينا موجب، يعني هاد اكس هذا يقدر يكون 4 ويقدر يكون ناقص 4. بون حنا غنمشيو على حساب الخاصيه، عندنا ا اكبر من صفر، دونك المعادله راه كتقبل حلين. شكون هما؟ دونك اكس غتكون كتساوي يا اما جذر هذا العدد هذا 16 او اكس، بالنسبه للناس اللي كيقراو العربيه غيديروا هنا او، يعني كاين جوج حلول، ولا اكس غتساوي ناقص الجذر ديال هذا العدد هذايا ناقص جذر 16. كنعرف انا جذر 16 بانه مربع كامل، دونك 16 شنو هو العدد اللي كنديرو اس ان كيعطينا 16 هو 4، دونك الحل الاول هو 4 او شنو هو جذر 16 هو 4 مع هذا الناقص اللي كاين هنا هي ناقص 4. دونك غادي نقولوا بان اما اكس غتساوي 4 ولا اكس غتساوي ناقص 4، وغادي نجيو نكتب هذه الجمله هذه. l'équation admet deux solutions 4 et moins 4، وبالعربيه نقدر نقول المعادله تقبل حلين 4 وناقص 4. دونك هذه بالنسبه للتطبيق ديال الحاله الاولى الا كان عندنا داك ا اكبر من صفر. دابا الا كان عندنا ا كيساوي صفر، يعني المعادله كيفاش غادا تكون؟ غتكون على هذا الشكل هذا، يعني ما غيكونش عندنا 16 ولا 13 ولا 14، غيكون عندنا صفر منعدم. يعني مثلا كانت عندنا المعادله هي هذه اكس بلس ا عدد موجب ولا سالب، هنا الا كان عندنا كيساوي صفر، هنا مباشره القضيه سهله، كنجي كنقول بان ليكواسيون ادمي اون سوليسيون كتقبل حل واحد اللي هو صفر. علاش؟ حيت انت غنقول لك شنو هو العدد اللي كنديرو اس 2 كيعطينا صفر، راه كاين غير صفر، حيت صفر اس 2 راه هو صفر، صفر في صفر هو صفر. دونك بالنسبه للحاله الثانيه سهله، ملي يكون عندنا اكس اس 2 تساوي صفر، يعني هذا العدد ا منعدم، كنقولوا بان المعادله تقبل حل وحيد اللي هو صفر، او لا ليكواسيون ادمي اون سول سوليسيون اللي هي زيرو. دابا لاحظ معايا الحاله الاخيره، الا كانت عندي ا اصغر من صفر، يعني الا كانت سالبه، لاحظ معايا الا عطيتك هذا المثال هذا اكس زائد 13 تساوي صفر. الا بغيت نرد هذه على شكل هذه المعادله هذه اكس اس 2 زائد 13 تساوي صفر، فهذا عدد غيمشي للطرف الثاني، دونك كنقولوا هي اكس اس 2 تساوي ناقص 13. شنو كنعرفوا حنايا؟ الا عطيتك المربع مثلا، ديما الا عطيتك جوج اس 2 شحال كتساوي وناقص جوج اس 2 شحال كتساوي؟ جوج اس 2 شنو هي؟ راه هي جوج في جوج تساوي 4، يعني موجبه، وناقص جوج اس 2 راه حتى هي غتعطينا موجبه، حيت هي ناقص جوج في ناقص جوج راه هي 4، السالب في سالب موجب. شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ بان اي عدد عنده هاد اس 2 كنعرفوا بانه راه اكبر من الصفر، يعني موجب بوزيتيف. وانت هنا كنقول لك اكس اس 2 اللي هي خصها تكون موجبه، كنقول لك ناقص 13، هذا راه الحماق، يعني شي حاجه غير منطقيه. ما عمر المربع ما عمر الكاغي كيكون سالب، ديما الكاغي كيكون موجب. علاش؟ حيت الا كان هذا موجب راه غتضربو في نفسه غيعطيك موجب، الا كان سالب غتضرب سالب في سالب غيعطيك موجب. دونك هذيك كريتور هذه راه اي لوجيك غير منطقيه. وفي هذه الحاله ملي كيكون عندي هنايا العدد هذا ناقص 4 ولا ناقص 15 ولا ناقص 77، كنجي مباشره وكنقول ليكواسيون نا با دو سوليسيون، المعادله ليس لها حل، اولا كنقول المعادله ليس لها حل بحال هكا، بس ما يمكنش نلقى شي عدد الا ضربته في نفسه يعطيني عدد سالب، ما كايناش. دونك هنا غالبا هما كيركزوا لكم على الحاله الاولى، كيعطيوكم اكس اس 2 تساوي كيعطيوكم عدد موجب. دونك انت هنا في هذه الحاله كيكون عندك جوج ديال الحلول، سواء كدير الجذر ديال داك العدد ولا ناقص الجذر ديال داك العدد. تري بيان. دابا غادي نشوفوا الجزء الثاني ديال هذا الفيديو
وغادي نشوفوا كيفيه ازاله الجذر من المقام. عندي الجذر في المقام وما بغيتوش يكون، كيقولها لي في السؤال كيقول لي ازيل الجذر او لا احذف الجذر من المقام. بون الا بغيت نحيد الجذر من هنا عندي جوج على جذر 3. لاحظوا معايا مزيان المشكل فين كاين. المشكل كاين في الدينوميناتور، كاين في المقام عندي هنا جذر 3. بغيت هذا الجذر يطير، شنو غادي ندير؟ حنا كنعرفوا واحد الخاصيه اللي كطير من الجذر هو الا كان عندنا الاس. الا كان عندنا الاس كيمشي لنا الاس مع الجذر. اذا الا بغيت هذه تولي اس 2 شنو خصني ندير لها؟ خصني نضربها في العدد نفسه، حيت العدد في نفسه في العدد نفسه كيولي لنا هو العدد اس 2. والقاعده كتقول لي ا على بي، الا ضربت بي في ك راه حتى ا خصني نضربها في ك، يعني كنضرب البسط والمقام في نفس العدد. ما يمكنش انا نضرب هنا في جذر 3 والفوق ما ندير والو، يعني هنا لا ضربت في الجذر حتى الفوق خصني نضرب في الجذر. هنا علاش ضربت في الجذر؟ باش نحيد الجذر من المقام. بون انا شنو غادي ندير؟ ديما ملي كيكون عندي الجذر معزول كنجي كنكتب الجذر ديالي وكنكتب العدد اللي عندي الفوق مزيان، وكنضرب في نفس العدد اللي عندي هنا اللي هو جذر 3. هنا جذر 3 كانت عندي جذر 5 غنضربو هنا في جذر 5 وهنا في جذر 5. كانت عندي جذر 11 غنضرب هنا في جذر 11 وهنا في جذر 11. هادشي كامل علاش؟ باش يولي لنا هذا المقام هذا جذر 3 لكل اس 2، حيت قرينا في القوى بان ا في ا هي ا اس 2. جذر 3 في جذر 3 هي جذر 3 اس 2. جوج في جذر 3 راه هي بحال جوج في اكس، هي جوج اكس. دونك جوج غنضربها في جذر 3 غنلصقهم، هي جوج جذر 3. الفوق واخا يبقى عندي الجذر حيت هو قال لي الدينوميناتور المقام اللي ما خصوش يبقى فيه الجذر. بون انا لقيت هذه القضيه هذه ديال المربع غنمشي ليها مع الغسيل وغتبقى ليا لتحت هي 3 والفوق هي جوج جذر 3. وغتقول لي انت شو كي كانت هنا جوج جذر 3 شو كيعقدتيها جوج جذر 3 على 3؟ راه هنا لوبجيكتيف ماشي سامبليفيكاسيون ماشي تبسيط، قد ما هو الجذر اللي عندي هنا خصو يتحيد. يعني الهدف ديالك في النوع ديال التمارين خص الجذر ما يبقاش عندك في المقام، اما العدد يكبر ولا يتعقد ولا هذا حنا ما كيهمناش. المهم الجذر خصني نحيدو. بون الا بغيت نحيد هنا الجذر هنا طريقه سهله. علاش؟ حيت كنلاحظ بان هاد 9 جذر 9 كاين واحد العدد اللي كنديرو اس 2 كيعطينا 9. دونك شنو هو هذا العدد؟ راه هو 3. يعني هاد جذر 3 راه هي جذر 3 اس 2 وهنا عندنا 2. وهذه نقدر بلا ما نضرب هنا في جذر 9 وهنا في جذر 9. علاش انا ضربنا في جذر 3 وهنا في جذر 3؟ باسكو جذر 3 كتبقى بحال هكاك ما نقدروش نحسبوها. مي جذر 9 نقدروا نحسبوها، غيمشي لنا اس 2 مع الجذر تبقى لنا هي 2 على 3. ومباشره نقدر نقول هي 2 على 3 باسكو جذر 9 راه كنعرفوا جذر 9 راه هي 3 جذر 16 هي 4. دونك الا كان عندي هنا جذر في المقام ونقدر نحسبوه بسهوله فراه كنحسبوه بسهوله. الا كان عندي جذر 11 جذر 5 يعني اللي ما كنلقاهمش على شكل اعداد فانا مضطر انني نضرب البسط والمقام في هذاك العدد اللي عنده الجذر. بون هنا النتيجه راه هي 2 على 3. لاحظوا معايا في هذا المثال عندنا 3 على 2 جذر 5. بغيت نحيد الجذر اللي عند 5 هنايا شنو غادي ندير؟ هنا بزاف ديالنا شنو غادي يديروا؟ اولا كنضرب البسط والمقام بشي حاجه. دونك عندي هنا 2 جذر 5. كاين اللي غيجي وغادي يضرب في المقام 2 جذر 5 2 جذر 5. انت شكون اللي داير لك المشكل؟ واش 2 ولا 5 جذر 5؟ راه جذر 5 هو اللي داير لك المشكل. دونك انت ما سي با لا بين تضرب 2 جذر 5، غتضرب غير في جذر 5 باش الجذر مع الجذر يعطينا هو الجذر اس 2 نمشي له اس 2 مع الجذر. دونك هنا غنضربو غير في الجذر اللي هو جذر 5 وحتى هنا غنضربو غير في جذر 5. ودابا غادي نحسب الفوق 3 في جذر 5 راه هي 3 جذر 5 وهنايا راه عندنا 2 الجذر في الجذر هو الجذر اس 2. دونك هي جذر 5 اس 2. وحنا الهدف ديالنا شنو هو؟ هو يتلقى لينا الاس مع الجذر باش تبقى لينا لتحت بلا جذر. دونك هي 3 جذر 5 على 2 فاش هنا 5 مشى ليها الجذر دونك كتبقى لنا 5 كتساوي 3 جذر 5 على 10. ولاحظوا معايا كانت عندنا 2 جذر 5 فيها الجذر ولا دابا عندنا 10 لتحت وما بقاش عندنا المشكل ديال الجذر. دونك بصفه عامه الا لقيت في المقام جذر شي حاجه كنضرب البسط والمقام في هذاك الجذر. الا لقيت في المقام عدد عاد جذر ما كنضربش العدد والجذر في البسط والمقام، كناخذ غير اللي دار لي المشكل اللي هو الجذر وكنضربه في البسط والمقام. كانت عندي 2 جذر 7 غنضرب هنا في جذر 7 ونضرب هنا في جذر 7. علاش قلنا كنضربوا في الجذر؟ باش نضربوا الجذر في الجذر ويطرف علينا اس 2 حيت اس 2 هي اللي كتحيد لينا الجذر وما كايناش شي طريقه اخرى.
دابا نشوفوا الحاله الثانيه لو كا 2. الحاله الثانيه يعني ان بو كومبليكي ولا ان بو ديفيسيل بارابور هاد لا بروميير، يعني فيها شويه ديال تعقيدات، ماشي تعقيدات ولكن يعني ماشي مباشرين ماشي ساهلين بحال هادو. مثلا هنا عندي 1 على 2 ناقص جذر 7 مثلا. نفس السؤال ازل الجذر من المقام، يعني هنا غوند راسيونيل لو دينوميناتور مابغاش يبقى عندي فيه الجذر. هنا امتى كنضربوا في الجذر؟ الا كان عندنا هنايا لاحظ معنا راه عندنا فيه، او لا فاش يكون عندي الجذر بوحدو كنضرب في الجذر في البسط والمقام. دونك هنا راه ما يمكنش تجي هنا وتضرب في جذر 7 وهنا تضرب في جذر 7، باسكو هنايا راه جذر 7 الا ضربتها راه خصك دير هنا بين قوسين، حيتاش جذر 7 ضربها في المقام كامل، المقام راه ماشي غير جذر 7 راه 2 ناقص جذر 7. وهنا ملي غتبغي تحسب شنو غادي دير؟ غادي دير نشر، غتضرب جذر 7 في جذر 7 راه مزيان غتبقى لك 7، وملي غتضرب جذر 7 في 2 غتبقى لك 2 جذر 7، دونك راه ما درتي والو، يعني عالج شي مشكل بمشكل، يعني المقام غيبقى فيه الجذر. دونك انا دابا بغيت نتخلص كومبليتمون من هذا الجذر، شنو كندير؟ كنضرب في المرافق. القاعده كتقول بان المرافق ديال جذر ا بلس جذر ب هو، كنغيروا غير الاشاره كنديروا هو جذر ا ناقص جذر ب، والمرافق ديال جذر ا ناقص جذر ب راه هو كتغير غير الاشاره هي جذر ا زائد جذر ب، يعني الحل اللي غدير هنا هو المرافق. دونك حنا شنو عندنا ناقص، دونك فالمرافق اللي غندير ندير البلوس غنضربو في هذا. علاش؟ باش في الاخر تكون عندي متطابقه هامه ا ناقص ب عامل لي ا زائد ب، المتطابقه الهامه الثالثه اللي غنفعلها هنا اللي هي ا اس 2 ناقص ب اس 2، وما يبقى عندنا لا جذر لا والو. لاحظ معايا كنشد 1 وكنشد 2 ناقص جذر 7 اللي عندنا. شنو عندنا هنا؟ ناقص، دونك غنضربو في المرافق، المرافق غيكون عندنا زائد، دونك هي 2 زائد جذر 7. وهنا غادي عاوتاني نضربو، قلنا ديما كنضربو البسط والمقام في نفس العدد حيت عندنا تساوي. مزيان، هنا غادي نشرها عادي، 1 في هذه كامله راه هي نفسها يعني 2 جذر 7، هنا نشر 1 في 2 1 في جذر 7 هي جذر 7. لتحت عندي على شكل متطابقه هامه ا ناقص ب عامل لي ا زائد ب هي ا اس 2 ناقص ب اس 2، ها هي ديال الدرس الاول ديال النشر والتعميل. دونك غتولي عندنا 2 ناقص جذر 7 متطابقه الهامه كنديروا اس 2 ا اس 2 ناقص ب اس 2. والهدف هنا غير باش هاد اس 2 هادي تمشي ليا مع الجذر باش ما يبقاش عندي الجذر. دونك هي 2 زائد جذر 7 على شنو هي 2 اس 2 هي 2 في 2 هي 4 ناقص، قلنا غيمشي مع الجذر مع الاس غتبقى لنا هي 4 ناقص 7. هذه نقدروا نحسبوها وهذه غتبقى هي جذر 7 ما كنعرفوش القيمه ديالها، 4 ناقص 7 راه هي ناقص 3، 7 ناقص 4 3 والصغير ناقص الكبير ناقص 3. وهكا كتلاحظوا بان المقام ولات عندي ناقص 3 ونكون تهنيت من الجذر باستعمال المرافق. دابا غادي نشوفوا مثال اخر باش تزيدوا تفهموا اكثر. مثلا عندي 4 ناقص جذر 3 على جذر 3 ناقص جذر 7، أولا جذر 7 ناقص جذر 3. مزيان، بغيت نحيد الجذر من المقام. لاحظ معايا انا راه عندي جذر انا عندي جذر، ما عنديش زائد ما عنديش في. كون كانت عندي في كنا غنضربو، يعني كنا غنحسبوا حيت جذر 7 في جذر 3 هي جذر 21، هي 7 في 3 هي جذر 21، كنا غنضربوا في جذر 21 هنا وجذر 21 هنا، كان يترفع على اس 2 وكنا غنتخلصوا. ملي كيكون عندي زائد ولا ناقص كنفكر في المرافق. لاحظ معايا هنايا مثلا هنا عندي زائد، هنا شنو عندي جذر ا زائد جذر ب، دونك شنو فاش غادي نضربوا البسط والمقام في المرافق ديالو، يعني هنا عندي زائد غنضربوا حنا في ناقص، دونك كندير واحد الكسر كبير 4 ناقص جذر 3، وهنا شنو عندي جذر 7 زائد جذر 3 كنضربوا في المرافق ديال المقام. دونك هنايا فاش غادي نضربوا في جذر 7 ناقص جذر 3 باش ولينا متطابقه هامه، ونفس العدد اللي ضربنا هنا غنعاودو نضربوه هنايا، حيت البسط والمقام خصنا نضربوهم في نفس العدد. مزيان، دونك هنايا شنو غادي نديرو؟
تساوي دونك هذه راه على شكل متطابقة هامة اللي هي أ أس 2 ناقص ب أس 2 يعني جذر 7 أس 2 ناقص جذر 3 أس 2 والفوق غادي نديرو العملية ديال النشر دونك 4 في جذر 7 هي 4 جذر 7 نضربو هذا في هذا نضربو عاوتاني هذا في هذا ناقص 4 في جذر 3 هي 4 جذر 3 4 في جذر 3 هي 4 جذر 3 ناقص جذر 3 في جذر 7 هي ناقص نضربو 3 في 7 هي 21 ناقص جذر 21 ناقص جذر 3 في ناقص جذر 3 السالب في السالب موجب هي جذر 3 أس 2 مزيان. أنا أهم حاجة عندي هو المقام ما يبقاش فيه الجذر. لاحظ معايا الأس 2 يمشي مع الجذر هي 7 ناقص جذر يمشي مع أس 2 هي 3 الفوق عندنا 4 جذر 7 ها هي هكا غتبقى ناقص 4 جذر 3 ناقص جذر 21 زائد هنا غيمشينا الأس مع الجذر اللي هي 3 واش نقدر هنا نحسب في المقام عندي 7 ناقص 3 هي 4 بالتالي ما بقاش عندنا الجذر انا هذا هو اللي كيهمني الفوق هنا بحال عندنا لي اكس باش يتحسبوا هادو خصهم يكونوا بحال بحال عندنا جذر 7 هنا جذر 3 جذر 21 يبقاو هكا وهادي ما فيهاش الجذر دونك غتبقى الكتابه هي دونك 4 جذر 7 ناقص 4 جذر 3 ناقص جذر 21 زائد 3 وبالتالي غادي نكون درت الميسيون اولا المهمه اللي كنت مكلف بها اللي هي الحيد المقام. لاحظ معايا هنا كانوا عندنا الجذور هنا ما بقاش عندنا الجذر. كاين اللي يقول لي وهنا كانت مبسطه اكثر من هذه هنا زادت تعقدات شوف المقام شوف البسط كيفاش قداش ولا غادي نقول لك بان ما كيهمنيش انايا قداش غتخرج لنا النتيجه واش كبيره ولا صغيره ولا مختزله ولا غير مختزله قد ما انه المقام كان عندنا فيه الجذور ما خصش يبقى فيه داك الجذر اللي عندنا. هكا غادي نكونوا سالينا الدرس بصفه عامه في انتظار سلسله ديال التمارين اللي غادي نشوفوا ابرز التمارين اللي كيقدروا يكونوا بروبوزي في لي زيكزامان في ليكزامان لوكال. كنقول لكم تهلاو في راسكم تسناو الفيديوهات جداد على بروشين فوا ان شاء الله. السلام عليكم.